الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. الله امتن على كفار قريش بالأمن وأن يعبدوا الله عز وجل الذي آمنهم من خوف وأطعمهم من جوع. منة من الله عز وجل على كفار قريش، ونحن نعيش في هذه البلاد المباركة في ظل عقيدة صحيحة، وفي ظل أمن وأمان، وفي ظل توفيق من الله عز وجل. ولما يأتي اليوم الوطني فماذا يحيي في قلوبنا؟ يحيي في قلوبنا أيها الإخوة هذه الكلمة، نأخذ منها أمرين. الطاء هي الطمأنينة، أننا في عقيدة سليمة صافية. ولذلك لما نتأمل إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى كفار قريش قلوا لا إله إلا الله تفلحوا، عقيدة. ولما نتأمل إلى كلمة الملك عبد العزيز الذي وحد هذه البلاد ثم قال الملك لله، شو كيف العقيدة، الملك لله ثم لعبد العزيز. إذن فنحن في عقيدة سامية قوية ينبغي أن نحمد الله عز وجل عليها. والنون تذكرنا بالأمن والاستقرار، ولا تتم النعم ولا تتم العقيدة الصحيحة إلا بوجود الأمن والإيمان. فالوصية أن نتقي الله، الوصية أن نحمد الله عز وجل على هذه النعم، الوصية التمسك بكتاب الله عز وجل، الوصية الالتفاف حول ولاة أمورنا والدعاء لهم. ولي الأمر أنا أقولها دائما وتكرارا مثل الأب في البيت. الأب في البيت لا يمكن أن يعمل أمرا إلا ويريد الخير لأولاده وزوجته، وكذلك ولي أمرنا. أسأل الله العلي العظيم أن يديم علي وعليكم نعمة الأمن والإيمان، وأن يوفق ولاة أمورنا ويجعلهم هداة مهتدين، إنه على ذلك القدير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.